تخيل معايا المشهد ده. طفل عنده 11 سنة واقف في أكاديمية كرة قدم بيجري يمرر يسدد، لكن المدرب مش هو اللي بيراقبه. كاميرات ذكية بتحلل طريقة الجري، سرعة الاستجابة، زاوية الركبة، توازن الجسم، وحتى طريقة اتخاذ القرار تحت الضغط. وفجأة يظهر تقرير على الشاشة يقول احتمال تحوله إلى لاعب عالمي 87%، وتقرير آخر يقول يفضل تدريبه كمهاجم وهمي وليس جناح. لكن الصدمة إن الطفل نفسه لسه ما يعرفش هيطلع يلعب فين، لأن الحقيقة اللي بدأت تظهر بقوة إن بعض الأكاديميات الحديثة لم تعد تدرب اللاعبين فقط، لكن بدأت تصنعهم بالAI. متابعينا الأوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في قناه سوبر اي اي ترندز وحلقه جديده من سلسله اي اي سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه. ومن بدايه السلسله واحنا بنشوف ازاي الذكاء الاصطناعي بدا يدخل الملاعب والحكام والجماهير وسوق الانتقالات. لكن النهارده هندخل الى اخطر مرحله في مستقبل الرياضه، مرحله صناعه اللاعب نفسه. لان الاكاديميات الحديثه بدات تستخدم اي اي سيستمز وبايو ميكانكس وبريدكتيف اناليتكس علشان تكتشف مين عنده فرصه حقيقيه يبقى نجم عالمي. لكن الموضوع ما بقاش مجرد اكتشاف مواهب، لأن بعض الأنظمة بدأت تقترح كيف يتحرك اللاعب وكيف يتدرب وحتى أي مركز يناسبه أكتر. وفجأة كرة القدم تبدأ تتحول من لعبة مواهب عشوائية إلى عملية هندسية بشرية دقيقة. لكن السؤال المرعب هنا، إذا أصبحت الخوارزميات هي اللي بتصمم اللاعبين، فهل ستظل الموهبة شيئا إنسانيا أصلا؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ رحلة تكنولوجية رياضية جديدة. زمان اكتشاف المواهب كان يعتمد على عين المدرب، طفل موهوب، مهارة ملفتة، سرعة، موهبة فطرية. لكن النهاردة الأمر بدأ يتغير بالكامل. الأكاديميات الذكية الحديثة بدأت تستخدم أنظمة أوبتيكال تراكنج علشان تحلل كل حركة، سرعة الجري، رد الفعل، التوازن، طريقة تغيير الاتجاه، والتحكم العصبي العضلي، وحتى كيفية اتخاذ القرار تحت الضغط. يعني ببساطة الطفل لم يعد مجرد لاعب صغير، لكن مجموعة ضخمة من البيانات. وفجأة الخوارزمية ممكن تعرف إن الطفل ده هيكون مدافع عالمي أو لاعب وسط أو حتى غير مناسب لكرة القدم أصلا. لكن الأخطر إن بعض الأنظمة بدأت تبني نماذج تنبؤية predictive models تقارن الطفل بآلاف اللاعبين العالميين وتحاول توقع مستقبله الرياضي. لكن إذا كانت الأكاديميات بدأت تتوقع المستقبل، فهل تبدأ أيضا في إعادة تصميم البشر؟ في بعض مراكز التدريب الحديثة الذكاء الاصطناعي لا يكتفي بالمراقبة، لكن يبدأ بناء خطة تطوير كاملة. يعني النظام ممكن يقول هذا اللاعب يحتاج زيادة سرعة الانطلاق، أو يجب تعديل طريقة الجري لتقليل الإصابات، أو حتى هذا المركز لا يناسب قدراته العقلية. وفجأة الخوارزمية تبدأ تشكيل اللاعب نفسه، برامج تدريب ذكية، تحليل تغذية، تحسين نوم، وقياس إجهاد، وتخصيص تدريبات بناء على بيانات الجسم لحظيا. يعني ببساطة كل لاعب ممكن يحصل على نسخة تدريب خاصة جدا به. لكن الصدمة إن بعض الأنظمة الحديثة بدأت تحلل القدرات الذهنية أيضا، سرعة اتخاذ القرار، التركيز، الهدوء تحت الضغط، الاستجابة النفسية. وده يخلق سؤال مرعب فعلا، هل الأكاديميات ما زالت تصنع لاعبين ولا بدأت تصنع نسخ محسنة من البشر؟ أعظم لحظات كرة القدم جاءت أحيانا من الفوضى، من لاعب لم يكن متوقعا، من طفل لم تؤمن به الأكاديميات. لكن المستقبل قد يصبح مختلف، لأن الأنظمة الحديثة تحاول تقليل العشوائية بالكامل. يعني الأكاديميات ممكن تبدأ باختيار الأطفال بناء على البيانات وليس الإحساس البشري فقط. وده ممكن يجعل اللعبة أكثر دقة، لكن في نفس الوقت ممكن يجعلها أقل جنونا، لأن بعض الأساطير ربما لم تكن لتنجح داخل أنظمة AI الحديثة. ليه؟ لأنهم كانوا غير مثاليين، متمردين، غير متوقعين، وعشوائيين. لكن الخوارزميات تحب القابل للقياس، وده يخلق صراع مخيف جدا بين الموهبة الطبيعية والتصميم الرقمي. لكن السؤال الأخطر هنا، إذا أصبح اللاعب المثالي قابل للتصنيع، فهل سنشاهد يوما
فرق كاملة مصممة بالخوارزميات؟ هل يتحول اللاعب إلى مشروع هندسي؟ كرة القدم كانت دايما لعبة بشرية، موهبة، شغف، جنون. لكن الذكاء الاصطناعي بدأ يحول التدريب إلى ساينس لاب، معمل بيانات ضخم، كل شيء يقاس، كل شيء يحلل، كل شيء يحسن، وفجأة اللاعب ممكن يتحول إلى مشروع هندسي. لكن الحقيقة إن التكنولوجيا ممكن تجعل اللاعبين أقوى وأسرع وأقل إصابات، وده شيء مذهل فعلا. لكن في نفس الوقت قد تجعل الرياضة أقل إنسانية، لأن الجمال الحقيقي أحيانا كان يأتي من الأخطاء، من الجنون، من اللحظات غير المتوقعة. لكن الخوارزميات تحاول دائما الوصول إلى الكمال، وربما هنا يبدأ الخطر الحقيقي، لأن الرياضة قد تتحول من لعبة بشرية إلى منتج هندسي مثالي. في المستقبل قد لا تبدأ رحلة اللاعب في الشارع ولا في المدرسة، لكن داخل نظام ذكاء اصطناعي يحلله ويقيمه ويقرر كيف يجب أن يصبح. وربما بعد سنوات قليلة لن يكون السؤال مين اكتشف اللاعب، لكن أي خوارزمية صممته. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول كومنت أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.